In the name of Allah, the most merciful, the most compassionate, dear secondary stage students, year 3. Today, inshallah, we're going to study unit 4. As we know, it's entitled Writers and Stories. النهارده أحبائي هنتكلم على الوحدة الرابعة، وأنتم عارفين بتتكلم على Writers and Stories. طبعا نتعرض لبعض الكتاب وهنشوف كمان كتبوا ايه بالظبط، وبنبدا كالعاده with the listening text. النص زي ما قلت لكم it's not in your set box، مش موجود في النص اللي هنقوله دلوقتي، مش موجود في الكتاب بتاعك، عشان كده خلي بالك معايا كويس قوي، لان طبعا بالتاكيد في كم فيكاب كتير، في كمان في اكسبريشنز، في ايديومز، مصطلحات. المفروض طبعا احبائي الحاجات دي كلها بتيجي طبعا كجمل مباشره كده في الامتحان من خلال التشويس، من خلال فايند ذا ميستيك. كمان بتعمل اثراء للغه بتاعتك، لذلك ركز معايا كويس قوي، شوف الكلمات الجديده، شوف كمان احنا بنعالج النص ازاي. هنشوف مع بعض كده بسرعه. الحوار دايما هنا بالنسبه لنا بالانترفيور، وكمان عندي رايتر، يعني في انترفيو، وزي ما قلنا قبل كده ان كلمه انترفيو اللي هي مقابله بتتم دلوقتي بين انترفيور والشخص الثاني اللي هو ذا انترفيوي. احنا طبعا شلنا الار الاخيره وحطينا ايه كمان، اصبح الشخص الذي يجرى معه الحوار. النهارده معانا اور جيست اللي هو الضيف بتاعنا رايتر، احد الكتاب. اوكي، بيبدا يقول له ايه بقى زي ما شايفين كده احبائي، بيقول له when did you start writing when did you start writing when did you start to write. هنلاحظ كده الفيرب start والفيرب begin وكمان فيرب continue اللي هو يستمر. start و begin معناهم يبدا، الافعال دي دايما بعديها either to plus infinitive or verb plus ing، او زي ما بنقول ايه الجرند، يعني فعل begin او فعل start بعديهم to مصدر start to write او start writing with no difference in meaning، ما فيش اختلاف فين في المعنى. اوكي يا احبائي. طيب فبيقول له بدات تكتب امتى؟ قال له I have written stories and poems for as long as I can remember. طبعا الراجل مش متذكر بالظبط، مش فاكر بالظبط، عشان كده بيستخدم the expression، التعبير اللي بيقول ايه بقى؟ as long as I can remember، يا من زمن، زي ما اقول بالعاميه كده من ساعه ما وعيت على الدنيا، يعني مش فاكر بالتوقيت بالظبط، فاقول ايه؟ as long as I can remember. وخدنا قبل كده الجمله اللي بتقول as far as I am concerned. لما اجي اقول لك مثلا ايه؟ where is Holland do you think؟ تفتكر فين دوله هولندا مثلا؟ تقول لي مثلا مش متاكد، فتقول لي ايه؟ as far as I am concerned، لحد علمي، لحد معرفتي، لحد اهتمامي it is in Europe. اوكي، يبقى كلمه it is far as far as I am concerned على قدر اهتمامي او على قدر معرفتي بالشيء. لكن لما اقول as long as I remember او I can remember على مدى تذكري، يعني مش فاكر بالظبط، فبقول الجمله كده لعدم التذكر التام او الوقت المحدد بالضبط. فبقول هنا ايه؟ بيقول لك كتبت بامتى؟ بدات تكتب امتى؟ يعني بدات تالف امتى؟ قال له I have written stories and poems، قصائد for as long as I can remember. طيب انترفيور بيقول له what was the first thing you wrote. لاحظوا كده الجمله بتاعتي past، بيقول له ايه اول شيء انت كتبته؟ قال له when I was 7. تخيلوا when I was 7 حصل ايه؟ I wrote a poem، قصيده. انتوا عارفين كلمه poem P-O-E-M، قصيده. طبعا بالتاكيد P-O-E-T-R-Y poetry، شعر. لما اقول P-O-E-T اللي هو الشعر، وانتوا عارفين طبعا عندنا كم كبير جدا من الفيكاب هيبقى متوفر او available بالنسبه لك، موجود عندك في الفلاش، ممكن تطلع على الكلمات وتشوف طبعا الكلمه والايكوفلنت بتاعها ان عربيك، المقابل ليها في العربي، وتحفظ الكلمات كويس قوي عشان دايما تكونوا مستعدين معايا كالعاده ان احنا بنحل اسئله مع بعض. اوكي؟ طيب I wrote a poem which won second prize. الروايه اللي كتبتها او القصه اللي كتبتها او سوري القصيده اللي كتبتها فازت بالايه؟ بالجائزه الثانيه. won، انتوا عارفين الباست من win، won، تمام؟ the second prize. ولاحظوا فرقوا يا احبائي بين كلمه prize وكلمه present معناها ان هي هديه طبعا، لكن كلمه prize اللي هي الجائزه، تمام؟ الجائزه الثانيه فيه بقى in a national competition. عارفين national و international. the national team won the match. المنتخب الوطني، يبقى national معناها وطني او قومي، لكن دي international trade، التجاره العالميه مثلا ايه؟ is going wider and wider. اوكي؟ طيب عندي بيقول لي كمان competition اللي هي المسابقه او منافسه for school children، طبعا لطلاب المدارس. انترفيور بيقول له when did you start writing stories؟ امتى بقى؟ قال له when I was at university، بدأ كتابة القصص بقى. when I was at university I wrote short stories for a student magazine، مجلة الطلبة. my head was always full of ideas. هتلاحظ كده يا حبايبي full of، مليء ب
ideas. While I was finishing one story, I was thinking of the next one. I was thinking of the next one. لاحظنا احنا قبل كده قلنا الفيرب think لو بمعنى يعتقد زي كلمة believe بالتأكيد ما يجيش في الاستمرار. أو I think that he is English. I think that she is Egyptian. يعني أظن أنها مصرية. لكن لو قلت أفكر، لو خدت كلمة think بمعنى أفكر فبالتأكيد لازم verb plus ing. لما أقول I am thinking about what to do tomorrow. Okay? طيب. Wasn't that very confusing؟ أنت بتكتب دلوقتي في رواية وبتفكر في الثانية، مش ده بيعمل confusion اللي هو something confusing اللي هو شيء إيه بقى؟ مربك. فبيقول له not really. I used to استخدمنا used to طبعا بتعبر عن a habit in the past اللي هي عادة في الماضي. used to write very quickly. طب حد يقول لي انا ممكن اشيل كلمة used to واستخدم كلمة usually او كلمة always. it's okay. ممكن استخدمهم في الباست بس دايما بعديهم فعل برضو تصريف تاني past simple. يعني ممكن اقول بدل I used to write اقول I usually wrote او I always wrote WROTE. Very quickly I finished most short stories in 2 or 3 days. الراجل بيكتب بسرعة في خلال يومين ثلاثة بيخلص القصة بتاعته. As soon as I had finished one story I would start the next one. لاحظوا as soon as دايما بعديها past simple past perfect، وممكن طبعا past perfect تستبدل بباست past simple. فبيقول لي as soon as I had finished أو as soon as I finished. المهم إن الجزء الثاني أو الجملة اللي بعد كده تبقى past simple. طيب do you still write like that تكتب بنفس الطريقة؟ بيقول no I haven't written any short stories for over 20 years. ما بكتبش قصص قصيرة لقرابة 20 سنة. over 20 years. Now I only write novels. ما بكتبش قصص قصيرة. لكن لا تكتب بكتب روايات. احنا قلنا طبعا قبل كده ونبهنا كويس قوي ان الكاتب عموما بنسميه writer WRITER مشتقة طبعا من الفيرب write. او author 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 المؤلف. لكن قلت طبعا اللي بيكتب novel ممكن اقول novelist NOVEL احط لها IST novelist اللي هو الروائي. عندي كمان play اللي هي المسرحيه يبقى playwright PLAY WRIGHT. السبيلنج مختلف شويه. playwright PLAY WRIGHT playwright اللي هو كاتب مسرحي. زي ما مثلا شكسبير is the greatest playwright ever أعظم كاتب مسرحي. هنا بيقول لي كمان they take much longer بتاخد وقت ايه أطول. فبيقول له انت بيقول له so how do you write now؟ طب طريقة الكتابة النهارده do you have a fixed routine؟ نلاحظ كلمة روتين اللي هو روتين شخصي، يعني حاجة بيقوم بها الشخص في نفس ايه التوقيتات من نفس الايه بنفس الأيام. لو to do the same thing at the same time every day عمل نفس الأشياء في نفس التوقيتات من كل يوم بسميها كلمة روتين. لكن عندي بالتأكيد في كلمة اسمها كلمة red tape RED بعد كده tape TAPE. red tape اللي هو الروتين الحكومي البيروقراطية. to get the identity card عشان تاخد البطاقة الشخصية أو البطاقة الشخصية بطاقة الهوية بتاعتنا. I went a lot of red tape يعني مريت بروتين كتير. red tape غير كلمة ايه بقى؟ كلمة روتين. روتين احنا قلنا روتين شخصي حاجة بيقوم بها الشخص، لكن كلمة red tape اللي هو الروتين الحكومي RED. كلمة الثانية TAPE. طيب yes I write from 9 in the morning till لغاية 3 in the afternoon with a 10-minute break. 10-minute break. الناس ما قالتليش ايه 10 minutes. معروف ان 10 minutes المفروض تبقى count يعني كجمع يعني فالمفروض تبقى plural جمع تبقى 10 minutes break. لكن انا هنا بقول ايه طبعا break noun break اسم اللي قبلها بعتبره صفة بالنسبة لي فاقول 10-minute break تيجي في شكل مفرد كده 10-minute break. 7-star hotel 2-week holiday يبقى دايما قبل الاسم هنا يبقى ايه بشكل مفرد. تمام.
for coffee at midday. I write an average of. نحفظ الكلمات. An average of يعني بمعدل 1,000 words a day. لاحظوا برضو 1,000 words a day يعني per day يعني ال A day اللي قبل كلمة day A ممكن أقولها per يعني في اليوم. Do you use a computer now? I am old-fashioned. يعني موضة قديمة. I use a pencil and paper. واتفقنا قبل كده كلمة paper غير كلمة paper. paper هنا ورق uncountable لا تعد، لكن لو قلت بالتأكيد paper هتبقى a newspaper اللي هو جريدة أو صحيفة. I have tried using a computer. حاولت. تمام؟ احنا اتفقنا قبل كده برضه كلمة try to مصدر غير try verb ing. try to تمام؟ طبعا بعدها مصدر بيبقى يحاول ان يفعل، لكن try verb ing يجرب. انا جربت استخدم كمبيوتر but it gave me a headache. حلو قوي الاكسبريشن gave me a headache يعني سبب لي صداع. يبقى gave بستخدم الفيرب هنا، مش هقول عطل سبب لي صداع، تبقى gave me a headache. When I'm happy with what I have written. happy with كنا عارفين كلمة happy about مبسوط بكذا، لكن happy with راضي عن. لو أنا راضي عن what I have written اللي كتبته my secretary types it onto the computer. السكرتيرة بتكتب الكلام ده type it on بتكتبه على كمبيوتر. my publisher الناشر بقى الشخص اللي بينشر الكتاب ده دار النشر يعني بيعمل ايه بقى insisted that. لاحظوا insist on دايما بعدها اسم او فعل في NG gerund، لكن لما insist ذات دايما بعدها a complete sentence جملة كاملة. I send everything as an email attachment. انت الفيرب بيقول له and do you check what you have written. بتراجع اللي بتكتبه؟ قال له طبعا of course I write 1,000 new words a day for a week. Then I spend 2 or 3 days checking the week's work. Until I'm completely happy with what I have written. My last novel was changed 6 times before I was happy with it. بكده احبائي نبقى وصلنا لنهايه الشو بتاعنا النهارده، وعلى وعد ان شاء الله بشيء جديد، ولكن مع طبعا الدرس اللي عارفين درس الريدنج. وطبعا زي ما قلت كده احفظوا الكلمات كويس قوي اللي انا قلتها واتدربوا عليها، وطبعا بالتاكيد متاحه قدامكم على الموقع. والى اللقاء في حلقه جديده ان شاء الله، والى اللقاء.